أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تناديتم فلا تتنادوا بالإسم والعدوان فلا تتناجوا بالاسم والعدوان ومعصية الرسول ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما من نجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا إذا قيل لكم تفسحوا في المدارس فافسحوا يفسح الله لكم فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ